مساء الخير عليكم حبيباتي في وصفة جديدة من وصفاتي الرمضانية. إذا اليوم رانا رايحين نديرو جلبانة بزرودية نطيبوها في الكوشة دون دي مول انديفيدوال كيما هادوما، يعني في قوالب فردية كيما تقدري طبعا ديريها في مول دو غراتان عادي. نحتاجو لهاد الوصفة كمية من الجلبانة، نحتاجو الملح، هنا بصلة مرحيه كما كتشوفي ولا مسكرفجه ولا كما حبيتي، كميه من الجزر، عندنا ايضا كميه من اللحم اللي تقدري تعوضيه ايضا بالدجاج او بكريات اللحم المرحي عادي جدا، ملعقه صغيره زبده، عندنا ملعقه تاع الزيت، فلفل كحل وبصل مرحي. البصل المرحي هنا راهو اختياري. نروحوا اذا هنا وعندنا عفوا كميه من البطاطا اللي نضيفوها في الاخير داخل ليمون، وايضا البيض. هنايا البيض يعني كل واحد من افراد العائله يسحق حبه تاع البيض، هادو ما نخلوهم في الاخير. نروحوا اذا مباشره في تحضير هاد الطبق. اذا انا نفضل اني نطيبو في لاكوكوت لانه فيها نسبه تعقيم اكبر، وايضا لانه عندي لحم باش يطيب لي بالخف. هنا ندير ملعقه صغيره تاع الزبده وملعقه حتى الملعقتين هكذا تاع البصل، عفوا تاع الزيت. نديروا لها كميه البصل تتقلى مع اللحم تاعنا هكذا. هنا تقليهم مليح، كي يتقلاو نزيدو كميه الجزر والجبانه تاعنا، هنا كي يتقلاو لي مليح نروح ندير الكميه هذيك تاع الجزر اللي كنت قطعتها هكا دوائر، الكميه هذيك تاع الجلبانه بحسب عدد افراد العائله بيان سور. هكذا ودوك نزيدو فلفل كحل، بصل مرحي، ومغرفه تاع الملح هكذا. نحطو دوكا كل شيء يتقلى مليح، يتجمروا مليح مع بعضهم، ومن بعد نروحو نسقيوهم بالماء السخون اللي كنا سخناه من قبل بيان سور. هنا نروحو نمرقوها بالماء السخون هكا كسما تغطى ديك الخضره وداك اللحم. نخليوها تغلي غليه وحده، نغلقوا عليها لاكوكوت كي طيب نروحو نشكلوها في الطبق التقديم. الان كيما راكي تشوفي طابت لو بلا تاعنا. انا واش درت هنا كي تشوفي بلي فيه بزاف المرقه، بيان سور شويه مرقه نديرها لداخل لي بلا تاعي وشويه نخليها هكاك وحدها نحطوها فوق الطابله. اون سي جامي كي واحد يحب يزيد يمرق ولا باسكو تعرفوا الفوغ ينشف شويه. نروحو نحطو بدلت لها هنايا لا مغميت باش تبان لكم باسكو لا كوكوت غامقه بزاف ما تبانش مليح. هنا قلت نحطو هذيك الكميه تاع البطاطا كل واحد على يعني كيما يحبوا في الدار، هذيك الكميه تاع اللحم نحطوها هكذا، هكذا هذا كبير، من بعد نقسمه لها لبنتي الصغيره، ومن بعد نحطو الجلبانه وايضا هذيك الزروديه هكا باينين هامليك. دوكا هنايا واش نروح ندير، نروح نشد هنايا الكميه تاعي تاع الحبيبات تاعي تاع البيض، وداخل كل حبه
كل طبسي ندير حبه كامله تاع البيض. فوالا هاي ليك، خيري لها بلاصه شابه وشديها. هاي تزلق على كل حال. نزيدو هنا نديرو لها هكا بلاصه. برك هنا البناتي ما يحبوش البيضه كامله، ما نديرها لهم هكذا هكذا. شويه معدنوس، انا نحب ندير له المعدنوس دوكا قبل ما يدخل للفوخ، وكي نخرجوه من الفوخ نزيدو نديرو له تانيك المعدنوس. ندخلوه الان الفوخ يغلي مليح، طيب البيضه، ونشوفوه في طبق التقديم ان شاء الله. هذا هو اذا الطبق تاعنا النهائي كيفاش يجي. نشاهدكم بالصحه هنا كيما راكي تشوفي. نبليك نرفدهولك باش تشوفي. نبليك نوريك كيفاش تجمر. اذا عجبك الفيديو طبعا اعملي لي لايك، ابوني للقناه، والى اللقاء في فيديو جديد باذن الله. سلام.